السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأخ ياسين، رجعت لكم بهذا الفيديو الجديد. نتمنى من الله ينال الإعجاب ديالكم جميعا. خوت، نتمنى من الله منكونش داير ثقيل عليكم. وفي هذا الفيديو هذا إن شاء الله بغينا نمارسو فيه واحد الرياضة جد مفيدة جد مفيدة للجسم جد ممتعة. بحيث هذه الرياضة هذه كنا كنمارسوها منذ الصغر، كان كيمارسها الصغير والكبير وبدون استثناء. وفي هذه الرياضة هذه راه كنخدمو فيها بزاف ديال لي كارديو الخوت. نتمنى من الله تنال الإعجاب ديالكم. بلا ما نطول لكم نقول لكم شنو هي الرياضة. هذه الرياضة هي القفز على الحبل. خصنا نعرفوا أن رياضة القفز على الحبل فهي للجميع، سواء الفقير سواء الغني. وفي رياضة القفز على الحبل فهي ما كتحتاجش منا بزاف ديال الماتيريال، بحيث أننا نقدروا نديروها نمارسوها غير بالحبل او بدون حبل كما غندير انا دابا ان شاء الله. واخا عندي الحبل، ولكن بغيت نوصل للناس الاخرين اللي ما عندهمش الحبل بانهم يقدروا يمارسوها كذلك بدون حبل. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. خوت، ما نساوش باننا خصنا ضروري جوج حوايج خصنا نديروهم. اول حاجه هو شرب الماء. خصنا ضروري نحطوا حدانا قرعه ديال الماء بحال هادي، ضروري حدانا. فيما تكون بقيت عندنا ديال الراحه ان شاء الله غادي نمارسو 30 سكوند موفمون و 10 سكوند راحه ان شاء الله. نتمنوا من الله من نريحوا في ديك 10 سكوند ديال الراحه باش ريكوبيريو ونشربوا الماء. ضروري من الماء الاخوان. الخوت، بغيت نقول لكم باننا في هذه الرياضه، رياضه الكارديو، فاننا كنحرقوا فيها العديد من السعرات الحراريه. بحال الا مارسناها بشكل جيد نقدروا نحرقوا من 600 كالوري حتى 700 كالوري، اي سعره حراريه. اذا خوت، نتمنى من الله نمارسوها بشكل جيد ونتنفسوا جيدا ونطبقوا التدابير كل اللي غادي نقول لكم ان شاء الله، وغادي يكون الخير ان شاء الله، وغادي نخدموها بشكل جيد. خصنا نعرفوا بان في هذه الرياضه راه كنخدموا فيها الجسم ديالنا كامل، خارجيا او داخليا. خارجيا كنخدموا الكتله العضليه وكنخدموا المفاصل، كنخدموا بزاف الحوايج. وداخليا باننا كنخدموا ارتفاع دقات القلب، كنزيدوا من مستوى تحسن في القلب ديالنا، وكذلك من الرفع من مستوى ولا الطاقه الاستيعابيه ديال القفص الصدري، بحيث انه كيولي يتحمل الكثير من الاكسجين. وكذلك بالجسم ديالنا لان كتولي عندنا قوه تحمل كبيره. وما نساوش بان في هذه الرياضه راه كنحاربوا فيها بزاف من السعرات الحراريه، اي كنحاربوا السمنه اللي كينتج عليها العديد من الامراض اللي هي خطيره وكتؤدي ربما الى الوفاه، كذلك الى الوفاه. منها السكري والضغط الشراييني، ومنها العديد، كذلك منها المفاصل، منها ترسب السموم اللي كيؤدي الله يحفظ حتى السرطانات. نتمنى من الله لا يسيرنا ويسيبكم بالاذى. ونتمنى من الله تمارسوا بالرياضه ولو مرتين في الاسبوع، ولو جوج سوايع في كل مره في كل حصه ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله. 30 سكوند موفمون و 10 سكوند راحه ريكوبيراسيون. بسم الله، نبداو على بركه الله. 1 2 3 على بركه الله. غنبداو بهذه الطريقه اللي هي القديمه. كما كتشوفوا الاخوان، فاننا كنبقاو ندورو في اليدين بشكل دائري، سواء الامام سواء الخلف، مع الحفاظ على التنفس. وكذلك اخوان، التنفس جد مهم، بحيث انه كيمدنا بالطاقه. كذلك ما نساوش نهزو الصدر ديالنا فوق، كذلك الكتفين. خوت، كذلك مثال خصنا نقصحو البطن ديالنا باش تكون عندنا واحد الاستمراريه، لان كل ما كنقصحو البطن ديالنا كل ما كنزيد القوه ديال التحمل ديالنا. كذلك الفيس. 3 2 1 راحه 10 سكوند ان شاء الله. دابا ندوزو الموفمون اخرى ونعاودو نرجعو لها ثاني. تنفسوا جيدا. 3 2 1 ندوزو على بركه الله. نطلعو جونا. خوت، في هاد الرياضه كل واحد يتماشى على الجهد ديالو، على حسب الطاقه ديال كل واحد. اللي قد يمشي بشويه بحال ما هكا غير بشويه، اللي قد يخدم بسرعه غير يحرك نسبه كبيره ديال الدهون وكتعدو نسبه تحمل كبيره، يخدم بالجهد. كل واحد يمشي على الطاقه ديالو. نتمنى من الله، حنا هو اهم حاجه عندنا هي الاستمراريه، هو ان الكل يستمر في ممارسه الرياضه، حتى ان الرياضه عندها
فوائد كبيرة على جسم الإنسان. إذا كنطالبوا بأن الجميع يمارسها، سواء الصغار سواء الكبار سواء الشيوخ. 3 2 1 بوز. حاول تسترخاو جيدا أثناء الراحة باش تركيبيريو مزيان. غنعاود نوريك الموفمون الأولى إن شاء الله. 3 2 1 على بركة الله. ديما حافظوا على الظهر مستقيم والرأس كذلك. حاولوا تخدموا بهذه الطريقة. خصكم تعرفوا الإخوان بأن هذه الرياضة هذه سواء مارسها بالحمل أو بدون حمل فهي كتأدي نفس النتيجة، ولا مارسنا بشكل جيد فإننا كنحاربو بها العديد من السعرات الحرارية، وكنحاربو بها العديد من الترسبات، السموم المتبقية عن الطعام. نفسو مزيان الإخوان. ثلاثة 2 1 راحة. تمشيو مزيان، دخلوا نسبة كبيرة ديال الأكسجين. دابا غندوزو الموفمون الرابعة واللي هي على الشكل التالي، بحيث أننا غنهبطو السكواد نسوفلو تسمى بحال كنلعبو كرة السلة. فهاد الحركة هادي جيدة بحيث أننا كنخدمو فيها الجسم ديالنا كاملا، ابتداء من الفخذين إلى لي فيس ولي زابدومينو. ثلاثة 2 1 راحة. غادي نشرب الماء. ثلاثة 2 1 نبداو على بركة الله. دابا غنزيد نبدلو الحركة ديالنا بحيث أننا نزيدو رجلينا لقدام. متنساوش الإخوان حافظوا على الدوران ديال اليدين بشكل أولوي سواء الأمام سواء الخلف. ثلاثة 2 1 حركة البيري. الحركة المقبلة إن شاء الله هي هذه. 3 2 1 فهي جد مفيدة للجسم. هذا بالنسبة للنيفو 1. نيفو 2 مشي بالجد، كل واحد يمشي على حساب الطاقة ديالو الإخوان. حيث أن اليدين كيكونو كروازي مع الرجلين كيقربو قدمين.
ثلاثة جوج واحد. تنفسوا جيدا. ندوزو للموفمون الأخرى اللي هي على الشكل التالي. واحد جوج. إخوان كما قلت لكم حاولوا تحافظوا على الصدر مرفوع، حاولوا نزيروا البطن ديالكم وكذلك الأرداف والمؤخرة. حاولوا لي فيسم اللي تهبطوا هبطوا لا متزيدوش قدام، وحاولوا الجنة ديالكم ما ديباسيش لينا لي زورتي أي الأصابع تاع القدمين ديالكم باش متضروش المفاصل ديالكم. ثلاثة جوج واحد. تنفسو جيدا. وندوزو للحركة ديال قفز الحبل. ثلاثة جوج واحد. حتى نقصو برجل القدمين ديالنا بجوج. ثلاثة جوج واحد. راحة ريكيبيري. نفسه جيدا. دابا غنديرو طالون-فيس. ثلاثة جوج واحد. على بركة الله. حاولوا تخدموا بيديكم ورجليكم كروازي باش يكون عندنا توازن في الجسم مع إيقاع التنفس. دخلوا الأكسجين من الأنف وخرجوه من الفم. قدمنا على الشكل التالي كنهزوهم حتى لحد الفيز ديالنا. ثلاثة جوج واحد. راحة ريكوبيري. ثلاثة جوج واحد. رجع الحركة ديالنا اليوم قفز على قدمين مع الحفاظ على التوازن ديال الجسم ديالنا مع رفع الكتفين، رفع كذلك الصدر مع الإيقاع على البطن السري. ثلاثة جوج واحد. راحة
ريكيبيري. واحد، جوج، ثلاثة. ندوز الموفمون الأخرى اللي هي على الشكل التالي، حيت كنحطو سكوات كنحطو البوا. إلا كان عندنا بوا نخدمو بيه، مكانش عندنا بيدين فارغة شيء بالشكل التالي. نحاول نصوتها مزيان الفوق بالشكل التالي، بحال كيما قلتلكم الصدر وشابع الكتفين كذلك، واللجون ديالنا ما ديباسيوش لينا الصباع ديال الرجلين، واللجون يكونو اون باراليل مع بعض. ثلاثة، جوج، واحد. خوش، نتمنى من الله نكون شقرت عليكم، نكون ضيف عزيز على قلبكم. خوت تعاونوا معنا، تابونوا معنا، تابعونا، ديروا لنا جيم، فعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. معكم اخي ياسين، نتمنى من الله الكل هذا يكون نال الاعجاب ديالكم. مارسوه هو جد مفيد لجميع الفئات العمريه ومفيد للجسم. يلا بالتوفيق.